لو ولادكم زي بنتي بياكلوا البياض ويسيبوا الصفار ومغلبينكم، تعالوا اقول لكم ازاي اتغلبت على الموضوع ده وبإضافة بسيطة خليتها تحبه وهي كمان اللي بتطلبه. اولا بخليها تاكل البياض زي ما هي عايزة، وباخد انا الصفار في طبق وبضيف عليه رشة بسيطة قوي من الفلفل الاسود، وكمان بضيف عليه معلقة من الجبنة، ممكن جبنة ملح خفيف او جبنة بيضة او جبنة كمان مكعبات اللي انتوا تحبوه فوق. وبهرس كل ده مع بعضه لحد ما يوصل للقوام الكريمي اللي انتوا شايفينه ده، بحيث ان انا اقدر افرده على التوست. وبعد كده بضيف عليه المكون المغري بالنسبه لها وهو الخيار. هي بتحب الخيار قوي وكمان الزيتون، فمفيش مانع ان انا احط لها منهم حاجه بسيطه. زي مثلا انا هحط معاكم دلوقتي الخيار ده اللي انا كنت عاملاه معاكم، هتلاقوا طريقته موجودة على حسابي، ادخلوا وشوفوه. وطبعا مش شرط ان هو يكون خيار بس، ممكن تضيفوا اي اضافة ولادكم يكونوا بيحبوها. المهم خدت شوية من الخيار بعد ما قطعته صغير قوي زي ما انتوا شايفين كده، وضفته وقلبته معاهم، وبعد كده فردته على التوست. شوفوا بقى ازاي بيكون سهلة في الفرد وشكلها بيكون حلو قوي كمان. انا شخصيا بموت في الساندوتش ده جدا. هضيف شريحة كمان من التوست عليها من فوق وهحمصهم. انتوا تحمصوهم او ما تحمصوهاش براحتكم، دي حاجة ترجع لرغبتكم، بس انا بفضل ان مدام في جبنة ان احنا ما نحمصي. بس لو ضامنين نوعية الجبنة اللي انتوا تستخدموها، او مثلا حاطين جبنة موتزاريلا، فهيكون حلو ان انتوا تسيحوها. غير كده الجبن لا يفضل ان هي تتعرض للحرارة يعني. انا ما بفضلش ان هو يكون متحمص، بس هي بتحبه كده. المهم انا عملت من الكمية دي سندوتشين كانوا مليانين، تقدروا كمان تقسموهم على 3 سندوتشات. وبس كده، ده بيكون شكله حلو قوي، والاهم ان البنت حبيته وبقت بتاكله وفايدته وصلت ليها. لو الفكرة دي عجبتكم جربوها مع ولادكم وتعالوا قولوا لي رأيكم. انا سارة هلال، ما تنسوش تعملوا لي لايك وتتابعوني. لو الوصفة دي عجبتكم اشوفكم في وصفة جديدة. باي باي.